السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده ان شاء الله. اليوم الدكاليه وبغات تحضر معاكم قصعه ديال باداز دكاليه، حتى التسقيه راني مسقيها بحال داكشي اللي كيديروا في البلاد تماما. يعني راني اختكم عروبيه حتى في الماكله ديالي. مرحبا بكم، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. شوفوا المقادير وطريقه التحضير ديال هاد الوصفه هذه ديال باداز بالذره. بسم الله، بسم الله على بركه الله. نبدا معكم نعطيكم المقادير. عندي هنايا القديد البنات، ها نتوما هو القديد مع واحد طريف ديال اللحم. ما عنديش القديد بزاف وبنتي ما كتاكلش القديد، يعني غادي ندير ليها هي محيمه. عندي هنايا خيزو، شويه د اللفت، شويه د الليشو، ها نتوما. وهنايا عندي قريعه، مطيشار، ربيع، الفلفله حاره، البصله اللي غادي نديرها. هنايا عندي الملحه، الابزار، خرقوم، سكينجبير. عندي هنايا كاس مخلط ما بين زيت البلديه والزيت الروميه. وعندي هنايا السمن. ان شاء الله اليوم غادي ندير معكم باداز ديال الذره. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو وتشوفوا الطريقه ديال الدكاليه والنصيب ديالها. هنايا البصله، عندي هاد الخضاريه غادي نقطعها هي ومطيشه، ونرجع معكم باش ما يجيكمش، باش ما يجيش الفيديو طويل. نحاول نديروه قصير. خليكم معايا. من بعد ما قطعتها البنات البصله غادي نزيد نقطع مطيشه. انا كنقطعها بالقشور ديالها بطريقه النصيب. الذره كتبغي مطيشه، يعني دابا غادي نصب مطيشه وحده وغادي نخلي الاخرى من بعد ونديرها. غادي ندير الزيت، بسم الله. ها هو ما درتوش كامل، انا غير كبيت في الكاس وخليت باش ندير القياس. غادي ندير هاد العطريه كامله. هنايا راه عندي 2 معالق ديال الملحه صغارين، نوريكم القياس. ها هي المعلقه اللي درت بها، درت هنا 2 المعالق. درت معلقه ونص ديال الابزار، ودرت 2 معالق ديال السكينجبير، ودرت معلقه ونص ديال الخرقوم. السمن عندي غير هاد شويه البنات، عاد غادي يجيني السمن. غادي نصب شويه وغادي نخلي النص ديالو حتى نريح به. غادي درت هنايا الدجاج ديالنا يتشحر، ما عفوا الدجاج انا القديد مع الحيمه درتهم يتشحروا مزيان. وغادي نرمي عليهم العطريه وديرها مقرج ديال الماء يطيب باش نمرق ونسد على هاد الخضره هذه حتى طيب ليا. وكتعرفوا انا الذره كنفورها 2 تفويرات. انا غنوريكم الطريقه ديالها كيفاش كنخدمها. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. ها نتوما البنات، من بعد ما تقلات لينا الحيمه ديالنا مع العطريه غادي هكا غادي نضيفوا ليها نمرقوها بالماء سخون. غادي نطيب الماء نديرو فيها القياس اللي غادي طيب فيه الخضره معنا. ايوا نسيت ما ذكرت لكمش الفول، نديرو شويه ديال الفول. وغادي ندير هاد الخيزويات وهاد اللفت. مبغيتش نقوي الخضره بزاف، قلت ناكلو غير هادشي بحدا. ديك المره درت كسكسو وقويت الخضره بحال زعما راه حنا باقيين الدار كامله مجموعه غادي ناكلو كسكسو، بقات الخضره غير كطرمه. غادي نضيف معاهم الربيع، القزبر ومعدنوس انا يا ربطته. وغادي نسد الكوكوط وغادي نسدوها. الفلفله حاره غادي نديرها حتى نديرها مع القرعه. وغادي نرد البوطه كطيب وندوز نصايب الذره. بالنسبه للذره انا غربلتها في القصريه، هانتوما درت عليها شويه ديال المليحه. ودابا غادي ندير ليها الماء، نخدمها بالماء الماء.
ونوريكم الطريقه ديال الخدمه ديال الذره الدكاليه على حقها وطريقها، وخليكم معنا. وما تنسونيش بالنسبه للناس القدامين اللي كيعرفوا القناه ديالي، مرحبا بكم والف الف مرحبا، نتوما موالين الدار وموالين الدار الكبيره. وبالنسبه للناس الجداد اللي معانا اللي غادي ينضموا للقناه ديالي، مرحبا، كنقول لهم مرحبا بكم والف الف مرحبا. ولا ما هزاتكمش الارض نهزكم فوق راسي. وغادي نبداو بسم الله. الخدمه ديال الذره ماشي هي الخدمه ديال الكسكسو اولا السميده، كنديرو هكا وكنمعكو، حنا كنخويو الماء وحنا كنديرو له هكا. نحاول انني نوريكم، نديرو هكا بيدينا. دابا راه شديت بيد. هانتوما البنات الاخوان، بلاتي نقاد معكم التليفون بعدو شويه باش يبان لكم. هانتوما نديرو هكا ونخدموها. هذه هي الطريقه الصحيحه اولا اللي كبرت عليها مع الوالده، الله يطول لنا في عمرها ويخليها لينا ويخلي لكم جميع، ويخلي كاع المسلمين الامهات والاباء ديالهم اللي باقي في الحياه، الله يخليهم ليه، واللي ضاعوا منه الله يرحمهم ويوليهم برحمه الله يا رب يا رب. هكا ونستمروا على هذه الطريقه هذه. انا راه تعمدت البنات انني ندير بزاف ديال الذره، لانني خديت اللبن اليوم من عند واحد الولد جابو من البلاد، عرفتي غزال واحد اللبن يعني ما فيه لا ما لا والو، يعني خديت من عنده البينه من قبيله وانا حاطاها. انا نشاركها معكم من قبيله وانا حاطاها، من فكر ناخذ اللبن ونحطو، ملي كنحطو كيبقى يتصفى. ودابا هانتوما البنات من قبيله وانا شارياه، يعني من الجوج وقيله ولا ما نعرف وانا شارياه. شوفوا البنات باقي ما كاين لا ما معزول فوق منه لا والو، يعني اللبن طبيعي. تشهيت ندير به سايكوك. ملي غادي نسقي قصريه غادي نخلي باش ندير سايكوك. وهانتوما معايا، هانتوما البنات من بعد ما شفتها ودابا درتها في الفران. على فكره البنات هذه راه ماشي السميده ديال الذره، هذا الطحين ديال الذره، يعني كيكون منين ماشي اللي مسمد. دابا كاينه واحد الذره على شكل سميده، ماشي هي هذه، هذا الطحين ديال الذره غادي نديرو منه باداز دكالي. ها نتوما البنات من بعد ما فار لينا الطريه ديالنا غادي ان شاء الله نعاودوها بسم الله. نعطيوها الماء ونخدموها. شي جا كثير على القصريه، درت قصريه صغيره الحقيقه. القصريه ديالتي اللي كانت عندي كانت تصل فيها بنتي وهي تهرسها. دابا غادي نخدم بهاد القصريه صغيره. هذه هي الخدمه ديال الذره. ها نتوما راه ما كتكور مو والو. هنستمر على هاد الطريقه حتى ندخل معاها الماء كامله ونخليها باش نعاود ندير نرمي القرعه ونزيد شويه ديال مطيشه الحب وشويه الثمن ونشوفوا شنو خاص ونتلاقاو من بعد. بنات هانتوما من بعد ما نحط التليفون، من بعد ما طابت لينا المريقه، هانتوما كي كتشوفوا جايه خاطره تبارك الله مع القديد مبننها. غادي ندير القريعه بسم الله، وغادي ندير الحاره، وغادي نزيد العسي، نقطع مطيشه. الذره كتبغي مطيشه بزاف، غادي نقطعها غير على 4. نزيدها 2 مطيشات، وغادي نزيدو البلول باش
كلشي قدنا في التسقيه. وغادي ندير مطيشه الحك. هادشي بزاف. غنقص هادي، غندير هذاك شويه اللي درت، وغادي نزيد التمريقه. طقسها من الملحه بانت ليا بركه بركه. نزيدو شويه الملحه انا كنبغي الملحه. نبنوا الخضيره اللي غنديرو نديروها شويه، لان القديد واخا راني رطبته، ولكن نخاف غادي نسد على هاد الخضيره اللي درت دابا تطيب، وباش ندير هاد الفوره الثانيه ناضره. كنفور غير 2 فورات صافي. الله يجعل البركه. ونخليكم اللي تصفر الكوكوط. غادي نرجع معكم نوريكم ملي غادي ندير الفوره الثانيه تفور ومن بعد هاد التسقيه. هانتوما يا البنات، ها انا نعمر الكيس. غنقص في الفانيو. تبارك الله شحال درت. نقص في الفانيو لان السفريه جاتني عامره بزاف. دابا غادي ندير هاد الفور. الفور هذا ونزيد نخلي الصوص ديال الكوكوط، ديال شقرة الكوكوط. نرجع معكم ملي نبغي نسد ان شاء الله. هانتوما يا البنات، هاد الطريه اللي فارت ها هي. تبارك الله واقيلا بزاف. خليتها دكا ليا عينها كبيره، واقيلا لا خلاتها بركه. هادشي نحطوه على جنب، ونجيب الكوكوط ونوريكم الطريقه ديال التسقيه، الطريقه الصحيحه ديال التسقيه. غادي نضيفوا داك شويه ديال السمن، ها هو. ندوبوه وغادي نهزو الكوكوط ديالنا. بسم الله. وغادي نخولو بحال هكا. وغادي نبداو نسقيو. هذه هي الطريقه ديال التسقيه. بنات ها نتوما، ها هي القصيريه ديالنا كيفاش جات لينا. هانتوما كتشوفوا مسقيه مزيان من داك الشيء الرفيع، وما نقولكش على المذاق. يا سلام.